شو بدي ساوي يا الله؟ ما معي مصاري خالص. من وين بدي اجيب مصاري انا؟ احسن شي خون متبلع العالم، ما في غير هالطريقة. ما حدا عم يجي على حظي هلا انا. تعال هون، لا تعال، تعال هون، تعال هون، طالع شو في معك. لا طالع شو في معك. والله ما معي. طالع شو في معك. ما معي. لا طالع شو في معك يا ابن الكلب، هات النظارة. طالع شو في معك. ما معي ولا. مفتاح السيارة وهات، طالع شو في معك لسه. طالع يا معلم. هات. والله بيدي. شو في معك؟ حامل تلفوني يا ابن الكلب، طلع شو في معك لسه. طلع شو في معك. هات لهون، في شيء لسه؟ طلع طلع طلع. هات هات لهون، هات باكي. في شيء ثاني لسه؟ قلع من هون. الله على الظالم. قلع يلعن ابوك كلب. اوه ولا رزقة مليحة. عمل تلفونين يا ابن الكلب. بعمري ما شلت تلفون انا يا ابن الحرام. والله رزقة مليحة. عبينا بالجيابي يا محمد. زبون كمان. لك شو هالنظارات هي؟ اوه الله شيء حلو يا اخي. شو صار معك مشان الشغل؟ لك شو بعرفني يا زلمة، اقسم بالله الزلمة طلع ابن حرام نظامي. والله كنا هيك يا صاحبي، لا شغل ولا شغل. لا مو شايفين سلم بالشارع يا اولاد الكلب؟ ها؟ مو شايفين سلم بالشارع يعني؟ ما في سلم؟ شلون يعني ما في زلمة؟ هلا انت عامل حالك طلع طلعوا شو في معكم مشان ما ابتلى فيكم بهالليل. انت زلمة؟ طلعوا شو في معكم، طلع شو في معك. ليش الشغلة صلبة؟ طلع شو في معك، عم بحكي معك ولك. من وين انتم؟ من وين؟ نحن من هون. طلعوا شو في معكم، طلعوا شو في معكم، هاتوا مشان ما ابتلى فيكم بهالليل. طلعوا شو في معكم. لا ليش ما بتعرفوني مين انا؟ مين انت؟ ما بتعرفوني انا؟ مين انت بس؟ ولك ولك احكي معي، احكي معي، مين انت؟ شيل ايدك ولك، احكي معي، شيل ايدك ولك. بعد هيك ها طلع شو في معك، طلعوا شو في معك. ثواني يا طلع شو في معك. ثواني يا زلمة، ثانية بس، ثانية ثانية ثانية. لك ليش الدنيا صلبطة؟ شو بدك؟ صلوا لك، صلي على النبي يا زلمة، نزل ايدك يا زلمة. خير خير، شو بدك؟ ولا شيء، عم نمزح معكم، عم ناخذ ونعطي. هلا هذا مزح؟ لك عم نمزح معكم يا ابن الحلال. هذا مزح؟ طلع شو، طلع شو في معك. طلع لك، طلع خرايا عليك خرا. قاعد لي مشلع يمنع الناس. ايدك عرصة. اتركوا لي هالنظارات مشان الله. خذون خذون، حلوين علي، الله يوفقكم. خذون. استنى استنى شوي، خلوا لي الباكيت. سلاح ولا سلاح يا زلمة، قاعد لي مشلح. خرايا عليك خرا. سلاح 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 سلاح. صلوا على النبي يا شباب. سلاح. ليش انت بتعرفوا للنبي؟ سلاح ولا؟ لو بتعرفوا للنبي ما شلحت العالم التاني. والله يا شباب شو عملنا لكم؟ لا عم قال لك يا زلمة. احسن ما والله بشلحك البطرون هون. ها سلاح ولا؟ يلا واحد. صلوا على النبي يا شباب، وكلوا الله شباب. سلاح. لك عم من هون يلا. لا يلا. راحتونا. يلا.